طبعا اليوم نسلط الضوء على المشاريع الناجحة، المشاريع اللي تشتغل. يعني تجربة الأخ قاسم في محافظة البصرة منطقة الجمهورية. قاسم، عوف ما عندك فلوس، شنو التجربة مالتك هاي الناجحة اليوم من تذب سلعة وخلال ساعة تصرف السلعة؟ ماكو، يا قال لك خلال ساعة، انت خلال ساعة، قال لك خلال ساعة تخلص، مو يا نايمة على قلبي خلال ساعة. لا خلال ساعة تخلص سلعتك، شنو؟ لا ما تخلص، وين تخلص؟ لا ابويا انت كذاب، وين تخلص خلال ساعة سلعتك تخلص؟ يا قال لك هذا. انا رجال هاي الساعة كلها جايبها على التصريف، هاي السلعة ماكو كلها على التصريف جايبها. هاي حصل لي 5 10 15. طبعا اخوان هاي المشاريع الناجحة اللي نتحدث عنها، يعني واحد يذب له فد 50 صندوق طماطم، 100 كيلو خيار، خلال ساعة تصرف. هاي ايش بيك؟ ايش بيك؟